انتم اكيد راح تقولون مريم وين رايحة من الصبح؟ طبعا احنا اليوم رايحين الكربلة، فخلينا نشوف اليوم شنو راح نسوي، واليوم راح ناخذكم ويانا. طبعا هسه هنا بالبداية راح نجيب ريوق. همين هسه هم عندنا جبنا الصمون، يا مامي الجمال. هنا وانا كل جوعانة. الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا. وطبعا مثل ما تشوفون هسه هم عندنا من بعد ما كملنا الزيارة، وطبعا زرنا واندعينا لكم، فهسه هم عندنا راح نروح الشارع والسناتر، راح نروح نتعشى، وتابعوا الفيديو للنهاية. مثل ما تشوفون، فإذا أنتم تعرفون هذا الشارع راح تعرفون إحنا وين. فهسه إحنا طبعا بشارع السناتر، هسه وصلنا من بعد ما صلينا العشاء، اجينا، فراح نتسوق وراح اراويكم اليوم شنو راح نسوي. طبعا هسه دخلنا للمجمع، فراح نفتر، واذا عجبنا شيء اكيد راح ناخذ. راح نشتري كتاب، فأنا كنت حابة هذا الكتاب من زمان اللي هو رسائل من القرآن، فاليوم لقيته. أنا اشتريته، ايش قد دورت عليه ولا لقيته. هسه عندنا وصلنا للمطعم، فراح نشوف شنو نطلب. فهو هنا عندهم هواي اشياء. طبعا البيبي مشتهي كنتاكي، مشتهي تكة. يوم انت شنو راح تجيبين؟ ما تشوفون هسه هم عندنا طلبنا المقبلات، فطلبنا السباكيتي وهاي ما اعرف شنو اساميهم بقية، وهنا عندنا حمص بطحينة والباذنجانية. مثل ما تشوفون، هسه اول شي طبعا طلبنا اللي هي الفنجر بالجبن. طبعا هاي الاكلة كلش كلش احبنها، فمرة طلبناها بالبصرة وطلعت كلش طيبة، هاي المرة الثانية نطلبها. يا مامي الجمال. تشوفون هسه هم عندنا وصل الطلب مالتنا. طبعا هذا طلب رزان، طلبنا لها وجبة اطفال كنتاكي وياها عصير وياها بيضة، والطفل ياكل ثومية، وانا كطفل ياكل ثومية. فالمهم هذا طلب رنو. هنا هم عندنا جبنا البيتزا وجبنا الكنتاكي، وهذا العشاء مالتنا. بعد ورد ايش قد حلو يجنن هنا. حجي شنو رأيك ناخذ؟ لا هذا والله ورد تعبان. بقى اخوي يقول والله ورد تعبان. والله انت التعبان. يا بابا جمال. وردة وراك. اي ماشي. هسه ندخل المطعم دوري. يلا. احنا ما راح نظل هناك مو؟ كيف؟ لانه حارة. حارة سطر سطر. بس خلينا نراويكم ونرجع. فقاعد ننتظر رزان شوية تلعب وبعدين نرجع. طبعا اختي صارنا ساعة نصورها وما قاعد تقبل تبتسم، بس صورناها وكملنا. ابتسامة، ضحكي ضحكي. ليش ما تضحكين؟ يلا ها هي، فراح نروح. اختي خطايا احترت، حتى ما قدرت تبتسم. مثل ما تشوفون هسه هم عندنا اجينا لحديقة الحيوان. طبعا احنا ذيك المرة جينا لها بالشتاء، بس شنو كانت حيل حيل حارة، استغفر الله، شنو جينا معانا قاعد تشفص، جينا لها بالشتاء وكانت هواي باردة، يعني حتى ما تونسنا بيها من قد البرد. فاليوم يعني جينا لها والجو كلش حلو يجنن، هي هم يعني كلش حلوة. وهسه راح اراويكم. طبعا شوفوا هاي انتم هاي. فطبعا هنا مثل ما تشوفون هنا هذا القرد، فهم هنا حاطين المعلومات مالاته. خرب والله ما احب الحيوانات، ما اعرف ليش. فتعالوا خليني اراويكم همين بعد هنا الحيوانات اللي موجودة. سلام. طبعا ما ادري اكو اسامي ما ادري شنو. فهذا اظن فار، يمكن فارة هاي الهامستر. هذا مكتوب مالهم. اي هم كاتبين، فانتم اقروه وهذا احسن يعني. تعالوا خليني اراويكم بعد. هاي عندنا الطاووس، ياي والله اكثر شي احب انه بس الحيوانات كلها اخاف من عندهم. هاي هنا هاي عندنا ديك، هذا ديك عندنا هواي بالبيت من عنده. الله باع البطة، بس ما احبهم، عملهم كل شي بس انا ما احبهم. هاي هم هنا المعلومات مالاتهم. ديك الرومي، اي هذا ما تتذكرون مرة طبخناه مو سلامة؟ اي مرة طبخناه طلع طيب ولا مو طيب؟ مو طيب. مبين مو طيب. خلينا نشوف. هذا الاسد، الاسد نايم. طبعا هستوى مني جينا شابع نوم، هستوى مني جينا معانا والبيبي، فقلنا هسه الاسد نايم، يعني هسه مش ساعة، هسه ب8:30، فالاسد ينام من وقت. شوفوا وردة قاعدة بين الورود. يلا امشي. طبعا هم هنا، طبعا اختي تريدني اقص لها، بعد انا المصورة مالت اهلي. شو تردين اصورك؟ يلا تعالوا خلينا نصورها. راح نتعشى، خليني اقول لكم شنو راح نتعشى. فهنا عندنا الكباب، وهذا كباب بيوت، وهنا عندنا الزلاطة، وهنا عندنا الخبز. الله ايش قد احب، كتبوني تحبون انتم الخبز عروق ما له؟ لا طبعا احنا ما نسوي بالبيت، بس نجيب يعني اكثر شيء من برا. اليوم جبناه من برا يخبل. والشاي طبعا اهم شيء الشاي، لان اهلي يموتون اذا ما يشربون شاي. وهاي الزوزة والاجواء هنا تخبل. ما تشوفون هاي الشلالات اللي هنا، فهي كلش حلوة. مثل ما تشوفون هم وصلنا للألعاب وأخيرا، فتعالوا خلونا نلعب رزان وخلينا نشوف.